شوفوا هنا خواتاتي الخبز تاعي راه يطيب، راني نقلب فيه باش يحمر لي من الجهتين، يحمر لي كاع. وهنايا حبيباتي بعد ما طاب الخبز تاعي راه حاضر معايا خبز الدار. نتمنى ان شاء الله يكون الفيديو تاع اليوم خفيف ظريف عليكم ويعجبكم خبز الدار. بغيت نشارك مع خواتاتي خبزي لنهار اليوم. ما تنساونيش الى عجبكم الفيديو، ما تنساونيش بال j'aime حبيباتي والاشتراك في القناة. وها هو خبز تاعي لنهار اليوم حاضر معايا، ان شاء الله يكون عجبكم. شوفوا كي جا داير من الداخل، جا بزاف خفيف وبنين. الى الملتقى ان شاء الله.